السلام عليكم. السلام، هلا. شلونك يا مولانا؟ شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ اخبارك؟ امورك؟ والله الحمد لله، انت وين؟ شلونك؟ ما وين والله. والله قاعد. نمر شلونك؟ والله زين، الحمد لله. الله يسلمك. امورك؟ شو ماكو انت؟ والله قاعد ساكت بالبيت. ايش عجب؟ ما قاعد تشتغل شيء؟ لا والله قاعد، وين اشتغل انا؟ ما ماكو شغل. شغل هالايام؟ والله ماكو شغل. اي زين، الله جابك. انا محتاج لي واحد ويا واحد ثاني مرتب هم مثلك، اثنين محتاج. هنا يعني اي بالاسواق. اكو جريدك واحد؟ امين كون. ما شاء الله، ما عندي شيء، اجيب لك واحد. صديقك؟ اي والله عندي. يعني امن بيه مضبوط؟ إي، لا، تعرف شيء. الاسواق هنا شغله امان وهاي وثقه. يعني يكون لا، عندي. من قبلك يعني. عندي شيء اكيد، عندي صديقي ثقة، واذا هاي تريد اجيبه بس. شغلك يبدي من الصبح 3 إيه، شنو؟ ل4. شنو الشغل؟ بالاسواق، اهم شيء قلت لك هي هنا أنا قاعده على الكاشير وواحد جوا ايدك يعني. ماشي، مو مشكلة، ما عندي شيء. okay. هاي. انت شوف شو وقت تمرني؟ ماشي، انا ده هاي العصر اشوف صديقي وامر لك انا. والله جيت اريد اشوف نمر، ما شايفه. والله نمر شويه ما له خلق ونايم جوا. ها ماشي. فاذا هاي جيب لي إياه صاحبك العصر وتعال، حتى اذا هاي ماشي. من باكر تبلشون ان شاء الله. ماشي، مو مشكلة. حبيبي. العصر. كرم. العصر اجي. ان شاء الله، سلمنا على الاهل، على الوالد. الله يسلمك يا حبيبي كرم. طبعاً لا. مع لا. السلامه، الله وياك حبيبي. ايه، خل اخابر نجم. الو، نجم، شلونك؟ وين انت؟ تعال تعال، انا منتظرك بالباب واقف. لا هيك والله شغله تريدك. يلا تعال بسرعه. هلا. الله يسعدك. هلا نجم. لو كرار. شلونك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يسلمك. شنو وين ما وين؟ والله قاعد وساكت بالبيت. اقول لك لقيت شغله، تشتغل؟ يا الله معود، اي شغله الله ويدك. بوع الاسواق هاي مال الورده البيضاء براس الشارع، تعرفها؟ الورده البيضاء، ايه. مال ابو نمر. أبو شبيه. نمر، إيه، أعرف. ايه. إيه. قبل شويه الصبح رحت له. ايه. رحت للاسواق، اشوف نمر، اسلم عليه مو، فقال لي محتاج عمال اثنين. يا الله، ايه. اي، انا قلت احسن ما اجيب واحد غريب، خل اخابر نجم. رحم الله والديك. شو تقول هسه فد شويه نروح؟ إيه. هو قال بنروح للعصر، نروح له حتى يفهمنا على الشغل. ايه. وإنه يفهمنا على الشغلات وش نسوي ما نسوي، حتى قال باكر تبلشون بالشغل. ها هي ماشي. شو تقول هسه نروح له فد شويه؟ يلا نروح لفد شوي. يلا ماشي، فد شويه نروح له. يلا. السلام عليكم. السلام عليكم. هلا ومرحبا، هلا. شلونك يا أبو نمر؟ حبيبي. شلون شلونك؟ صحتك؟ مراتي. شلونك عمي؟ مراتي، شلونك؟ هو صاحبك اللي قلت ايه لي. هذا صديق الصبح حاكيتك عليه. ايوه. okay، مشتغلين قبل باسواق، بسوبر ماركت، بشيء؟ اول مره. لا، انا ما مشتغل، بس يجوز. هي شغله ما يراد شيء، قلت لك اهم شيء شغله الامانه. لا مو مشكلة، وهذا بيتهم يعني قريب علينا، وانت بعد بيتنا تعرفه. خوش، تعرفون الشغله شنو قلت لكم عليها؟ ايه، هو انا هم الشغله فهمت. انت فهمني. ايه. اي، انت هنا تقعد على الكاشير الصبحيات 7 تجي. إيه. ونمر وياكم همينه، وانت عندنا نواقص تسجل امور، شوف شنو عندنا نواقص هاي، وكلهم بالله ان شاء الله من باكر ب7 انتم هنا. ان شاء الله. ماشي. okay، ايش تحتاجون انا يمكم. نعم، ان شاء الله. هسه بس نجي من الصبح، انا عاد واحد من عندنا يبقى على الكاشير واحد. اي، ونمر موجود وياكم همينه. ماشي، مو مشكلة. هاي يا نجم. ها هي انت. زين، يعني بس اريدكم تبيضون وجهنا يا لا ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله خير. يلا ممنون. يا مرحبا حبيبي. تسلم. الله يا قلبي. في امان الله. مع السلامه، الله يعافيك. نجم. ها. راح اروح للبيت شوي واجي، ما اتاخر. يلا مو تاخر. لا، ما اتاخر، هسه شوي واجي. ماشي. نجم. هلا حسين. يسعدك. ايه. شلونك؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك، شلونك؟ الله يسلمك، والله بخير الحمد لله. والله مو زين، اشتغل هنا صار اسبوعين. تشتغل هنا؟ اي والله. احنا دور عندنا شغل يا اخي. انت مو تشتغل؟ لا معاه صار لي شهر ماكو شغل. لا والله. اي والله. راح اشغلك وياي هنا؟ الله ويدك يا معود، شو السالفة وعلي؟ راح اشغلك وياي هنا. اي. اكو ولد هنا يشتغل وياي. اي. راح ادعبله. ابغى اطلع مالك شغل. هاي. تشتغل وياي هنا انت. اي. فهمت؟ خوش. تجيني باكر ب7 الصبح. تجيني ب7 الصبح. خوش. فهمت؟ اي. انا افهمك على شغل باكر. بس اذا شافك ابو الاسواق قل له انا دزني كرار. يا كرار. مالك شغل يا كرار. واذا حكى وياك ابو الاسواق قل له يمنا جمهوري انا افهمه وانا من يمه اكمل لك اياها. خوش. فهمت؟ فهمت. بس تجيني ب7. هاي. فهمت؟ هاي. مشكور حبيبي. مو تنسى. رحمة الله. يلا. الله يعافيك. الله يعافيك. هلو كرار. اقول لك خابرنا ابو نمر قبل شوية. ايه. يقول شو اسمه من باكر بعد لا تطلعون اثنيناتكم. ماكو شيء. قبل شوية خابرنا. وهذا حسب ما سمعت من عمال اثنين قرايبه جاي يشتغلون هنا ما شلون. المهم احنا ما علينا نقعد، شو نسوي له؟ شفنا غير شغله والله كريم. شنو السالفة؟ هو خبرك؟ قبل شوي خبرني هسه من رتبته. ايه؟ ايه. ايش قال لك؟ قال لي يا باكر انت وصاحبك لا تطلعون من باكر. ما سالته لا قلت له ليش لا هاي. عوفها نشتغل غير شغله والله كريم. صدق تحكي؟ والله هاي شو اسوي له بعد يلا. يعني هسه شنو نبطل؟ نروح من هسه ايش عندنا بعد؟ هو خابرني بعد قال انا حاجيب الولد وهاي بس ما اعرف بعد. انا سالت العمال قالوا يابا حسب ما سمعت قرايبه ما ادري شلون. كيفك؟ يلا كيف نروح هسه بعد. لا والله. والله نعوف شو نسوي بعد. يلا الله كريم عشان. يلا الله كريم. قلنا غير شغله والله. قلت لي العمال ترى نطلع؟ قلت لهم يا قلت لهم بلغتهم. يلا امشي نعم. هاي شو نسوي؟ يلا عاد الله كريم. اقول لك اروح البيت بعد انا. يلا ماشي عاد نتخابر. يلا اروح البيت بعد انا وتروح البيت بعد. الله كريم الله كريم. الله كريم يلا هاي شو نسوي؟ الله كريم يلا في الله كريم في الله عين. استاذ ابو نمر ليش يحاكي نجم؟ ما حاكي شكو جالسة. الو الو حبيبي، الو حمودي، شلونك شو اخبارك؟ والله زين الحمد لله. قاعد والله بالبيت. لا يا معود وين جاي اشتغل؟ انت ما تدري بي انا قاعد. وين هاي المحلات؟ ومحتاجين اثنين عمال؟ يلا يا معود قاعدين ما عندنا شيء. ما يخالف انا اجيب لك ولد صاحبه وياي من المنطقة. اي خطيه هو قاعد والله. يلا ماشي ماشي، اذا هاي العصر امر لك. حبيبي حبيبي حمودي تسلم لي حبيبي. حبيبي حبيبي لا حمودي. انا خابر نجم قل له خوش لقينا شغله. عذرا، رقم الهاتف المطلوب مغلق حاليا، يرجى إعادة المحاولة. هذا مغلق. أو نايم وقافل 24 ساعة. هسه تقول خلينا نروح للبيت اقول له لقيت لك شغله. خلينا نروح. نجيب ها حبيبي شلونك؟ وين نجم؟ طالع. وين طالع؟ الشغل. الشغل؟ إيه. يا شغل؟ بالاسواق. بالاسواق؟ إيه. متأكد؟ متأكد. شو وقت راح؟ تو. يلا ماشي. بالاسواق. ودق عليه ما يفتح خط. شكو جاي يصير. خليني اروح للاسواق اشوف شكو. شلونك؟ وين ما وين؟ شنو السالفة؟ صار لك اسبوع ماكو. والله ابو نمر صارت بعد شغله. شنو الشغلة؟ شو لا قلت لا حكيت ما قلت، هو صار لك اسبوع ماكو. ابو نمر بعد صارت شغله والولد ان شاء الله بمكاني. هذا الولد منو؟ انا اعرف الولد، لو اعرفه كله كان قال خليتك انت وثق بيك، وهاي شو جاب الولد؟ انا شوف صار اسبوع ما دا اشوفه. احد سمعك حكاية؟ احد قال لك لا تجي؟ لا ابو نمر، لا ما سمعنا حكاية، وان شاء الله الولد انا ماكو فرق وياهم، ونجم صاحب انا وياه ان شاء الله واحد، وهو بقى مكاني والولد هذا وياه، وان شاء الله خير. انا بعد انا ما اجي للاسواق مرخص. أنا من الجرح يا صاحبي تعافيت، أنا من الجرح يا صاحبي تعافيت، عبرتني المنية ويومها تبدل، لقطت السنين ولحقت عالظل، وحياتي المصوفر.